افتكرنا عندي بالبيت. طلع الثاني اقوى من الاول بكثير. ظهرنا لقينا العالم كلها عم تنزل بحافية، عم تنزل عم بتصرخ وتولد. والله صار معي كنت عم كب الزبالات من البيت يعني على الحاوية، وصلت على المدخل بدي اطلع على البيت وصار اللي صار هون انفجار وطرت لبرا.